احب احكي لكم عن حاجه شفتها بعيني. شقق ما شاء الله، اخر شياكه ومش مكلفه فلوس خالص مالص. وده ب7 افكار بس هقولهم لك دلوقتي، بس في الاول كده فولو كده سريع لو انت على باب الله وبتحب النصايح دي. اول حاجه، بلاش تعملوا بورسلين في الارضيات، الارخص تعملوا سيراميك جليز، وده اتكلمنا عنه في فيديو موجود هنا، بنتكلم ونعرفكم كل حاجه عنه. تاني حاجة، بلاش جيبسن بورد، الاوفر ان انتوا تعملوا كورنيشة تبقى لطيفة ولذيذة كده، وكمان هتبقى اوفر كتير، وخصوصا لو انت اصلا مش محتاج اللي هو السقف المعلق ده. الافضل اللي انت يعني تستغني عنه. 3، بلاش خالص نيش، هتوفر انت والعروسة. بعد كده بلاش تعمل قاعدة الحمام المعلقة، هتتعور في مبلغ جامد، اعملها عادية وهتكون شيك وجميلة برضه. بلاش بقى الدهانات القطيفة والورق الحائط الكتير والكلام ده كله، الحوايط اللي هي سادة بتبقى اهدى وسيمبل واوفر واشيك. اللي جاية دي بقى خطيرة، بلاش تعملوا سيراميك حوائط للمطبخ كله في الاخر بيتدارى. اعمل تصميم للشقة بتاعتك، في الاول هتدفع فلوس او مبلغ تمام، بس هيغنيك بقى عن حاجات كتير هتحصل لك، وهيوفر فلوس كتير لخسائر كتير لو انت مش عارف الرؤية المستقبلية للشقة دي. في الاخر اوعى تمشي ورا كلام الناس وتخلص فلوسك على حاجات مش ليها لازمة، اعمل اللي يكمل معاك ويقضي الغرض، وكلنا هنموت في الاخر.